منتخب اخلاق موسخه. شنو دار ليك هاد المشجع باش تستهزئ به في اخر الماتش وتخلي دموعه سبب الابتسامة ديالك؟ القصة باختصار، عموره لاعب المنتخب الجزائري وسط فرحه الفوز مشى عند واحد المشجع كونغولي وقلد الطريقة ديالو، ومن بعد تمدد في الارض بطريقة استهزائيه. تصرف ما كانش في بلاصتو. اولا هاد المشجع دابا ولا اشهر من عموره اللي مازال مغمور وبغى يبان على ظهر هاد المشجع اللي ولات عليه الهضرة في صحف عالمية وقاريه، وكيشوفوا احسن مشجع في الكاس لحد الساعة. ثانيا الراجل كان كيوصل رسالة زوينة وكيحتفل باتريس لومومبا، واحد الشخصية التاريخية اللي حتى الجزائر خاصها تفتخر بالعلاقة ديالها معاه. ولكن باين عموره ما عارفش هادشي وما عارفش التاريخ اصلا. ثالثا المشجع ما نطق حتى كلمة، ما دار حتى حركة طيلة الماتش وما خرج حتى تصريح قبل، يعني داك التصرف كان زايد ودخل في خانه تبرهيش. ربحتوا الماتش مزيان بصحتكم والفرحة من حقكم، ولكن ماشي على حساب إنسان محترم. غادي نفتقدوا هذا المشجع، وحتى هاد النسخة من الكان غادي تحس بالفراغ ديالو، حيت الكرة قبل كل شيء أخلاق وروح رياضية. ولكن راه كما تدين تدان، نيجيريا كتسناك وما غادينش يرحموك.